اليوم معنا ليمار وفي عنا رسم علم جديد وهو علم الأردن، يلي خلانا إنه نرسم العلم التعليقات الكتيرة، وكمان إنه نحن ساكنين بالأردن. هلا ليمار رسمت مثلث. رح نبدأ بالنجمة. رسم بالنجمة أول. في نجمة، شو رمز هاي النجمة ليمار؟ رمزها إنه في جبال، 7 جبال، لأنه هي النجمة 7 جبال. بسم الله. نسينا نقلكم شو توصلوا هالفيديو. كم بدك يوصل؟ 9000 like. 9000 like كتير، أنا بقول بدي يحطوا 5000 like بس. بس انتو قدها. مع ليمار علم الأردن كتير حلو. قولنا بال comment شو هو علمكم عشان نرسم. بحبكم يا أهل الأردن.